الزول. قناة مريم مرحبا بك. زول زول، مرحبا بك مريم، أهلين. أجل مرحبا يسون، مساء الخير عليكم. سمحوا لي راني late، عييت نحوس على بلاصة وين نقعد. البلاصة هادي قاع واسمو كاين بزاف الموسيقى. okay، مرحبا بكم هنا. لا العالم مرحبا، العسلامة زول، مرحبا يسوان. الزول مرحبا بك، سلام سلام. كريمة مرحبا بك، مع السلامة. واش راكي؟ بطيت شوية ما حليتش. صحيت، يعطيك الصحة على البصمة. مريم جت خلات لي بصمة وراحت. واش راكي كريمة؟ وين لحقتي؟ كملتي ولا لا؟ لا رانا مع سخانة من اختي. okay، على بالي سخانة سخانة. رانا رايحين قاع واسمو نخلصو في سخانة هادي. مازال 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 سوايع. اهلا مينا channel، مرحبا بك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زول مرحبا بك. التيكت تاعي تهرب مني يا روحي. تعالي تعالي يا غزالي، تعالي سيدي يا زوج بالي راك ما. واش راكم؟ مرحبا channel قتل كريمة. لاباس لاباس، احنا هنا الشتاء واسمو البرد شوية، mais ça va، 20 صافي، ça va ça va. بصح ما تخرجيش هكذا. كل واحد على كل حال، كاين مازالو يلبس لبسه تاع الصيف، كاين اللي يزيدو الجاكيت من الفوق. هي سخانة بزاف. حنا قريب قريب تجي دالتنا دوكا، غير نبروفيتيو شوية. حتى هنا راهي رايحة توصل ل40 تاني، كيف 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 نخلصو قاع هاد العام. رحت نقعد الداخل، عييت نبدل بلايص. الحمد لله على كل حال، والله الحمد لله. خلاص عييت نبدل بلايص تما، الموسيقى partout وخلاص. ومن بعد هربت برا، وليت من بعد الطوموبيل نقعد هنا حتى زعما شريت ticket الطوموبيل. Canal du Val de Paraïbe. okay، عسنا ونعطي لكم مفاتح عجل. نحيتهم كاع، نحيت كاع المفاتح. راني نسيي باش ننظف القناة تاعي. استنى نعطي لكم كاع المفاتح. add moderator، okay. اتلس تدخلوا بعضكم، يعني ما تقعدوش برك هكذا. okay، شكون channel مينا؟ انا هيا ولا عطيت لكم مفاتح. okay، مرحبا بكم كاع. واسمها اللي دخلت هنا؟ hello canal de villa de Paris باريب مينا، ما كيش جاية البلاد؟ ما شكيتش، لا لا، مع واسمو مع السخانة هادي كاع والله والو ما نجوش، puisque كيما راكو تشوفوا الماء ما كاش، ما كاش électricité تروح. ما خرجتش عليا، نخاف انايا، نخاف من السخانه. يعني شو نقول؟ نعم، يعني نقول لكم الصح، اللي عايشين هنا اللي يعني واسمو كاع واسمو ما حبوش يحبطوا البلاد على واسمو على المشاكل هادو، الماء مخصوصين، électricité تروح، bien sûr، والنار هذه اللي شاعله في اسمو كل مرة وين يشعلوا النار بزاف. موسعة تيب، حفل موفق للجميع. مرحبا بك موسعة تيب. ما على باليش ولا هذه قناة ولا، اسمحي لي، ما على باليش ولا قناة ولا حساب، قولي لي ولا حساب يا موسوعة. نسيت عجل، اسمحي لي والله نسيت. واسمها مينا، عطيت لك مفتاح. واسمه واسمها هذيك canal تاني. I give you the key، you can subs I don't say subscribe، you can visit your friend. كريمة، وعليكم السلام. وساعتي ها ها ها، هذه قناتي جديدة. okay، هذه قناتك جديدة. شكون اسمك؟ انا تيك سوفت. اي مرحبا بك تيك سوفت. صافي نعطي لك مفتاح. انا بدلت اسم. مرحبا بك، عاش من شافك. شفت les vidéos تاعك last time، جاب لي ربي دوك ما راكش دير live. نعطي لك مفتاح مالا. موسوعة تيبة فور. مرحبا بتيك سوفت، زارتنا البركة. واش راك؟ من رجعت البلاد من رجعت البلاد من لندن. حبيت تقول بلي جيت هنا لندن ووليت. نعطي لك مفتاح ماشي حساب ياك؟ okay. عطيت لك مفتاح. بصح القناة تاعك الأخرى مازالها تمشي؟ خصنا نحي notification هادو. كاين بزاف اللي راهم. شكون راهو؟ okay. اللي راهم live دوكا راهم يدخلوا واسمو. نعم نعم، اعطيني مفتاح باش نرفع بصمة. شكرا تيك صوت، يعطيك الصحة على الزيارة تاعك والمساعدة، يعطيك الصحة. كاع اللي راهم يدخلوا مرات مرات عندي يديروا لي بصمات، تعطيكم كاع الصحة، شكرا. والله تيك صوت ما على باليش ولا درت فيديو نتايا تاع كيف دير واسمو لاغو ولا كيف نسيتو يا ربي، الصورة المائية. حبيت ندير القناة تاعي واسمو اسم هذاك اللي يحطوه باش يبان كاع في les vidéos تاعي. ما على باليش ولا درت انت فيديو، نسيت وما نروح نشوفو. شفت الفيديوهات كاع جاب لي ربي جاني شويه صعيب. حبيت نشوف فيديو وين يفهموها لي مليح. راني نسقم في القناة من قبل ما نبعتها، راني ننظف فيها. ان شاء الله يا ربي تقبل. مينا مازالك هنا؟ لساتك هون؟ الريحة عندنا، الريح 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 بزاف. okay okay okay، مرحبا بكم. على بالي بلي راكم كاع اسمو موسى ساعة. okay، راح ننزل لكم فيديو على كيفية ازاحة علامة مائية. okay، okay صحيت. موسوعة مطبخ ام ايمن، مرحبا بك. السلام عليكم اختي، حفل مبارك، تحية اسم اسم، شكرا. شكرا لك. دخلي عند موسوعة تيك، تيب فور، مطبخ ام ايمن، واسمه كريمة خرجت مين معنا. نشطو الشط فضلا وليس امرا. مين معنا نشطو الشط فضلا وليس امرا؟ شكون معنا؟ مطبخ ام ايمن. استنى نعطي لكم مفتاح ام ايمن. كاين هنا كريمة، كريمة ما كريم، كريمة كا مع هو اسمه كانال دو فيلا وقيلا خرجت، عطيت لها مفتاح خرجت. وكاين مينا تشانل. هذا مكان. وهي دخلت مطبخ ام ايمن. شكرا على البصمات. واسمها مطبخ ام ايمن، مفتاح عندك. هذا مكان، راهم قاع راقدين. مطبخ ام ايمن، دخلي عند واسمه، عطيت لك مفتاح، دخلي عند موسعة تيب هذاك واسمه تيك سوفت، القناة تاعو جديدة، دخلي عنده. حصل على آخر فيديو. okay صحيت. مطبخ أم أيمن حصل على آخر فيديو. okay ودخل عندك أم أيمن. I'm very quiet today. معليش نبدا نقعدو شوية. مرحبا بكم. شحال عندكم الحرارة اليوم؟ وين وصلت؟ بورسعيد من وصل العمل على بيتك من طرف okay. okay ان شاء الله سأواصل. سنواصل الجهاد. ونمشي. حرارة نار من طرف موسوعة. OK، نار يا نار، قريب دالتنا حتى حنا قريب توصل عندنا. ال problème حنا هنا ما عندناش climatiseur، غير الفرفارة. ما كاش بزاف اللي ما عندهمش عجل. على بالكم هنا الوضع تاعهم ما عندهمش الصيف هنا. بصح يا عوام هادو الاخرين كاع راهم يصيفوا حتى هما. البلاد هادي ولات كيما العام اللي فات سخانة، يعني حتى حشيش كاع راح ما تحرق لهم. صافي هنا ما عند ما كاش اللي عندهم climatiseur بزاف. عزيز عزيز اللهم برد علينا من طرف الموسوعة. مطبخ أمازيغي، أهلا بالمطبخ الأمازيغي. دجلة الفرات، حرارة نار من طرف الموسوعة. صح، نار يا نار. بورسعيد، هذه بورسعيد تاع مصر، ديتنا مصر. دجلة فرات للصحراء، هايلة. مطبخ أمازيغي، الله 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 على المطابخ. عندنا الطبخ التونسي، طبخ مغربي. الله يدي العزيز. مرحبا بالجميع. انا عندي مازال عندي شحال اليوم؟ OK، 16 17 18 19 20 21 22 23 23. قول مازال 6 ايام. سوق هراس، يا اهلا بسوق هراس. حرارة هذه ما في فيها لا climatiseur ولا البحر. صح والله، c'est pour ça على بالك والله حنا زعما قلنا نخرجوا الدراري في واسمو في الصيف هذا، ولينا خفنا puisque قالوا لنا بلي راهي رايحه تطلع 40، يعني كيما تقول لهم البحر ما ينفعش، وما على بالناش كاع واش نديرو. هنا قالوا لك 40، وشو على بالك في البلاد واسمو تطلع اكثر من 50 الفوق. صافي ما عندك ما تصقم. الصحة. مرحبا بالسوق هراس. ما دخل حتى واحد. مطبخ أم أيمن، يعطيك الصحة. نفوس ليبية، نفوسة ليبية. أنا مقيم في جزيرة جربة تونسية، والبحر ما أدفس، ولكن الحرارة شديدة من طرف موسوعة. مطبخ أم أيمن، رحت للبحر كي راهي السخانة مليحة تروحي للبحر ولا لا؟ لا like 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 like. صافي كيف ورا. مشيت بعد العيد. حبيت نعرف برك السخانة هادي ولا مليح تروحي للبحر ولا يساعد كي تروحي تما ولا كيف كيف قعدي في الدار خير ولا لا؟ لا like like like. نعم رحت من قبل. مليح تروحي. okay. هايل، اسم هايل. برزق تونسية. اللهم لك الحمد من طرف موسوعة. اللهم آمين. وعليك الحمد والشكر. العيش البسيط أحلى بصمة. منورين جميعا. أهلا بيك. أهلا أهلا. السلام عليكم. اثنين أعطي لكم مفتاح، المفتاح ولكن نحيتهم قاع دوك راني نرجعهم بعد نعاود نحيهم تاني. ها مفتاح عندك. العيش البسيط مرحبا بك. راني لاباس لاباس، انا لاباس كيما قاع الناس، مرة هكذا مرة هكذا. إزالة المفاتيح أحسن. أنا ما نحيهمش في هكذا كي نخلص ال live خليتهم قاع، ومن بعد دوكا راني داخله قاع واسمو اللايفات هادوك تاعي راني نحي فيهم، وبزاف تكسير الراس. دوك مازالني قريب النص تاع اللايفات تاعي ما نحيتهمش حتى توقع في المشاكل. انت حقا انت تفعلت القناة تاعك كي بعتيها نحيتي كاع مفاتيح من قبل ما تبعتيها، ياك قالوا لك ماشي مليح. انا القناة تاعي مازال ما تفعلتش. لا عادي ما نحيتهمش. OK، علاه راهم يقولوا لازم تنحيهم هما. السلام عليكم. ألم إلو غاري اش إذا دابا تنحيهم على قبل مشاكل. عليكم السلام. عليكم السلام. عليكم السلام. مرحبا بك ألم إلود. السلام. هذا ما شفيتش عليك، سمح لي. إلو قري، إلود قري، ألم إلود قري. انت حساب ولا قناة؟ والله ما شفيت عليك، قبل ما فوا تدخل عندي. عالم ود غيري، عالم ود غيري، عالم، عالم ود غيري، لود غيري. OK قناة. OK بس نعطي لك مفتاح. زيد لي واسمو تعليق واحد اخر نعطي لك مفتاح. ما عنديش واسمو تليفون واحد اخر باش نشوف. واحد اللي يدير اللايفات لازم زوج تليفونات باش يتشيكي. هذا بارك الله فيك، صحيت، يعطيك الصحة. مرحبا بك، مفتاح عندك. مرحبا بك، أنا أهلا بك، أهلا، مرحبا بك، متشرفين بك. دخل الواسمو، دخل عندهم اللي ما عندكش هنا، دخل راهو كاين، دخل. شكرا. دخل، ما تدخلش برك الاخر، غير اللي نقول لك عايش البسيط، دخل عندها مطبخ ام ايمن ولا ما عندكش. وكاين كريمه اكا هذيك دخلت مع الاول، دخل عندها. دخل عند موسوعه تيب فور، موسوعة تيب فور، غير هادو اللي عطيت لهم مفاتيح دخل عندهم، الاخرين ما تدخلش عندهم باش يعني ما تغلطش. غير اللي مكتوبين ب bleu. اختي من تقربي تصفطي القناة مراجعة، نحي التعليق اللي فيه مثلا جرس، جرس اشتراك، هذا كلمة ما تبغوهاش. اي جاب لي ربي هادوك ما عنديش، بصح واقيلا واسمو في ال live هذاك اللي درتو عندي واقيلا يومين، كاش واحد كتب لي هذيك. OK ألم هو أنا سحبت الرسالة. إيه ها ها OK، إيه فهمت فهمت. عايش البسيط. حيث هاد كلمات محظورين. même يعني انا باش نقول لكم هنا تاني نقولها كاع للناس، كي تدخلوا لواحد تقول له بلي راك واسمو دخل عندي راني جديدة عندك، ما ديرلوش هذيك كلمات هادوك، تقول تكتب لهم مرحبا بك زورني، هذا ما كان. انا جايحه نقولها على واسمو ولا بالك محظورة حتى هذه الكلمة هذه، لكن زعما باش نقول له الواحد بلي راني دخلت عندك et tout نكتب له هذيك الكلمات كاع واسمو المحظورين هذيك واسمو، وما يدخلوليش واسمها ما يدخلوليش الجداد هذوك. انا ندخل عندهم بصح هما ما يدخلوش عندي. عجل واسمو يوتيوب ينحيهم مني puisque استخدمت بزاف كلمات هذوك المحظورين. دوك بديت نفيق ما وليتش نكتب حتى حاجة، نقول له مرحبا بك ولا زورني، راني زرتك وزورني، هذا ما كان. فهمتوا؟ انا سحبت رسالة حيث هاد الكلمات محظورين. اذ كنا عندك حتى على الفيديو. في التعليقات هادوك تاع فيديو. OK تحسبوت. ها اه كاين وحده، كاين زوج كتبوا لي كلمات هادو وكتبت لهم message، قلت لهم ما تزيدوش تكتبوا هكذا، كتبوا حاجة واحدة اخرى et tout. بصح التعليق هذاك خليته ما نحيتوش، ما على باليش ولا تكون مشكلة ولا لا. لا هو ماشي بزاف، ما عنديش بزاف من هادوك اللي ربي. والله تكسير الراس لو كان واحد ينظف القناة تاعو دايما دايما خير، كي يخليها هكذا واسمو يخليها حتى قريب يبعثها بزاف. انا راني مقلقة واسمو ماشي غير شوية. OK. انا منين حطيت في المراجعة قالوا لي نحي كل شيء، بقيت نهار كامل وانا نحي. روحي انتيا، انا نروح نبدا نحي وبعد نشوف وحده فتحت ال live نروح ندخل ال live هذاك ننسى روحي. كيما البارح دوكا كنت في الدار عندي الوقت باش ندير كل شيء، بصح من ال live حتى ال live نخرج منا نروح للاخر ونسيت روحي. وعلى بالكم بعد روحي طبخ طبخي واسمو غسلي وديري ومن بعد هذه نحيتها ما عطيت لهاش الوقت. هي نشوف دوكا نبدا بشوية بشوية، وما مازالنيش بزاف، maximum لازم 4 أيام 5 أيام ننظف قاع الحالة. بقيت ربي يعاونك إن شاء الله. على ما ها يضحك عليا. تضحك. إيه، تعلموا تنظفوا القناة تاعكم دايما. يعني دوكا عاش البسيط خلاص. دات الاستقلال. انت ولا مازال ما دفعتش القناة تاعك؟ نظفها كل نهار ولا كل سمانة. ايه لازم نبعثها. علم راك تضحك، علام راهو يضحك. شوف دوك ما على باليش ولا هو خلص، واسمو المرحلة الأولى ولا لا لا. اختي مينا راني باقا مع دولة، مازال ما بعثلكش هذاك دراهم. ياك قال لك كي يروح واسمو يحط الدراهم في ال compte هذاك تاعك تاعو، من بعد يبعثهم. something went wrong. yeah. وقتاش؟ لا مازال. وقتاش عندك واسمو، واسمو كيما يقولوا اخر يوم؟ علم راكي بنت بنت. روحي شوفي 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 القناة تاعو هذا، ولا راجل ولا مرأة، هو غير يضحك علينا. قلنا ولا رجل ولا مرأة. مرحبا بك cuisine لابير، cuisine الزول امك تليغ وتما اقلاغ اقلاغ من الوذر كي بريطانيا العظمى. مرة نفرح، مرة نزعف، مرة نتسرو، كيف كيف. بريطانيا الوذر تاعها تشوفي الشميسة ومن بعد الشتاء ومن بعد السخانة. حتى حنا كيف كيف، مرة تشوفينا فرحانين ومرة تدور علينا. مرحبا يسمي سميس، راكي تروبوزي ولا راكي خدامة même في ال week-end؟ cuisine نوال مخد مخد جيد، مخد جيد. هاو تيك سوفت معانا هنا، ما على باليش ولا خرج. رحبوا بتيك سوفت ودخلوا عنده القناة ديال تاعو جديدة cuisine نعيش بسيط. ما على باليش ولا دخلتي. انت مازال صغيرة. شكون انايا ولا العيش البسيط؟ شكون اللي راهي صغيرة؟ انا قاع كبرين، انا جايز قريب يكون عندنا ولاد ولادنا. كيف راك في العرس تاع؟ لا هي، لا هي. هي صافي مرة هادي. انتي انايا ما رانيش. هي قالت بنت. ايه هو بنت ولا ولد؟ cuisine البسيط. ما عطيتلكش مفتاح cuisine. نحيتهم كاع، غير ما تقلقيش. اسميس قليت تنيتويا la chaîne كينو تكسعوك تيسورا مثلا ريغام تيتورك قريبة تشقع. سويدية فهم ضيق. قريب نبعتها على بها، راني نحي في المفاتحة وعطيتهولك. اه هي قالت بنت. OK، مرحبا بها. على تحط ايلو قران هادي العيش البسيط. قالت لك منورة. cuisine cuisine niche قبيلية ترفيت ترفيت ترفيط ترفيط. cuisine niche قبيلية ترفيط. وثرفيارة cuisine منورة اختي وثرفيارة. تاعيا كان تكون عيات كانت راقدة، مازال ما شربتش القهوة. وثرفيارة. Oh. Canal do Vale do Paraíba. It's hard. Your name is hard. Welcome back. I give you the key. Yeah? You can subs. No, you can visit your friend. Sorry, don't say. Cuisine. Hello. Hola. Hola cuisine. تقول لك كان hello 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 hello, how are you? It's good to see you. I say hello, Mr. Tambo. مينا يعني أنا أمازيغية ريفية. اش الفيديو تاعك انت من الريف يا اختي؟ يا اختي مازالكم طيبوا على النار. Welcome العيش البسيط، قالت لك welcome. يا اختي مازالكم طيبوا على واسمو على الحطب؟ هيا ما نقدرش. طيبت بكري كي كنت صغيرة. أم أيمن مرحبا بك من جديد. طيبت بكري كي كنت صغيرة، ومن بعد غير كبرت شوية بدلناها البوتاغاز، ولينا نطيبو على الغاز. تقدمنا تقدم. عيش بس باقي ندير الخبز في الفران. بصحتكم، هايل صح هايل. الفران تاني ساهل زعما par rapport الطريقة هذيك تاع بكري. الله حنا ça fait longtemps عندنا بزاف بزاف اللي خلينا هذا تاع الحطب. بصح نعرف عندي expérience. وبكاش كي طيبي في النار لازم تشعلي النار هذيك شويه باش يدير يريج هذاك يكون باش ما تحرقيش روحك كاع. باقي ندير الخبز في الفران. الماكله ندير على بوتاغاز، مره ندير على الجمر. اي تاع الجمر هذيك مليحه même، يعني الماكله تاعو تجي بنينه. بصح الشغل جاب لي ربي ياخد شويه الوقت، الواحد يكون عنده الوقت يدير كاع الشي هادو. واسمو يشعل النار يخليها باش يدير يريج هذاك. بلايص اللي راكي فيها زوينة. صحيح، تعطيك الصحة. راني راني برا، راني وين راني في لندن. ما قلتيليش العيش البسيط اختي مينا؟ مع السلامة. وقت الصلاة العصر. شحال عندك باش واسمو باش تعطي؟ شحال بقالك باش لازم تحطي 10,000 هذاك تاعك؟ بارالبا hello amigos، hello amigos from cuisine، gracias cuisine. cuisine دخلي عند واسمو تيك سوفت اوت، حل القناة جديدة، ما على باليش ولا عندك. هاي الفوق واسمو ما وقيلا كاع خرج. سنايش نروح الفوق باش نق موسوعة تيب فور. هذه قناة تاع تيك سوفت جديدة ولا ما عندكش؟ amigos دخلوا القناة هذه موسوعة تيب فور، هذه تاع تيك سوفت، قناة جديدة. نكسفت عندي تيك سوفت عندي، ايه على بالي، بس هذه قناة جديدة ماشي القديمة هذيك. إذا تعرفي شي حد يعاون دوك نشوفو، بالك يعطيلك هذاك. قال لك كي نولي ندير لها دراهم ال compte هذاك تاعك تاعو، ومن بعد يبعثهم لك. أنا دا دا لت دالت، ما فهمتهاش هذه والله. العيش بسيط والله ما على بالي. نشوفو دوك نستناو راجل هذاك ومن بعد ربي يفريها. شحال بقالك؟ شحال بقالك الوقت؟ okay صحيت. واسمها كويزي. إيه حتى دخل عندي دوكا ما قلت له ما نعرفش شكون هذا معايا، عاد قال لي تيك سوفت قناة تاعي جديدة، وعاوني طلع لي واسمو نص. okay قال لي النص. مي شانيل، مي شانيل سلام، مرحبا بك مي شانيل. الزولة وتما مي الزول، مرحبا يسم. نعطي لك مفتاح الزول، مرحبا يسم. هيا حليت اليوم الوقت تاع القهوة. على ما هذاك ما فهمتش واش من اللغة راك تهدر، ما على باليش ولا قبيلية ولا العربية. أكهلت أندو، والله ما فهمت والو. أهلا bienvenue. سلام السعيد خاي خيات، الله يجيب اللي فيه الخير ان شاء الله. العيش البسيط. du bon temps à Londres. مليح، بصح كان تصب الشتا والريح واسمو ماشي البرد، بصح ça va، بصح ما راناش مصيفين زعما. قلت دخل عنده، قلت دخلت عنده. OK، بارك الله فيك كويزي. هذيك هذيك كتبتها فهمتها، بصح الاخرين ما فهمتهمش. منورين الحفل. اسم من كويزين عيش علام. كتبت حروف عربية ما فهمتهاش. قلت دخلت عنده. هو يفهم. انا مغربية، انا مغرب، انا مغربية. صافي انت مرأة، مرحبا بك. انا راني نهضر مع الراجل. بصح اسمك هذا علام، هذا علام لو غري، والله ما كتبي لي برك واسمه، ولا تعرفي تكتبيها بالعربية. العيش البسيط بين الجماعة، الله يقبل العيش البسيط. زيارة تاعك مقبولة ان شاء الله، غير الخير. on espère un peu quoi. علام ود غيري، لود غيري، علام لود غيري. إيه هذا دوكا يعني الناس كاين بزاف اللي ما على بالهمش ملا ولا مرا ولا واسمو راجل. صافي لو كان تزيدي حاجة على اسم تاعك هذاك باش يكون مفهوم والناس يعرفوا بلي راكي مرا. تحياتي للجميع. my channel، my channel، مرحبا بك، منورة، نورتيني. دخلي واسمو اللي عندهم كاع، زيدي دخلي واسمو هاي قناة تاع واسمو تيك توك تاعي الفوقة، دخلي عنده قناة تاعو جديدة. نشوف نعطيك، روحي مع الاول كاع التعليقات الاولى كاع تلقيها تما. موسوعة النت فور، هذه قناة جديدة تاع تيك سوفت، تدخلي ليها. مرحبا بك جميلة، جميلة officiel، مرحبا بك. اهلا، السلامة. القهوة تاعك مقبولة، شربتي قهوة؟ راكو تشوفوا في channel ولا لا؟ لا، رحبوا بها، رحبوا بمي channel. قالت لكم راكو تشوفوا فيا ولا لا؟ لا، انا راني نشوف فيك يا مية راضية والحكيم، مرحبا بك. الا تم عندك تدخلوا المي channel ولا ما عندكمش؟ هاك قولي لهم وإلا راهم يشوفوا فيا. نضع انتي اللي تشوفيني، راهم يشوفوا فيك. هذا كويزن قاتلك channel منورة، هاي هاي تنور بك منورة. واسمها يومية راضية. السلام عليكم اختي، بالتوفيق اختي، الله يسهل عليك، الله يعاونك. عاوني اختي في الدولار، الله يسهل عليك. جماعة جماعة شوية الفلوس في AdSense. OK OK، شكون هادي دوكا؟ استنى، قالوا لك نحي هاد modération. مفتحة عندك يوميات راضية والحكيم. ان شاء الله نعطولها شويه شويه، it's no problem. سنساعد يا اختاه، غير فكريني برك. نساعدو العيش البسيط، تجمع شوية دراهم تاعها. شكون هذا واسمو؟ حساب واحد اخر تاعك العيش البسيط. شكون هادي تاني تقولنا عاونيني؟ أرجو عاونوني يا اختي في الدولار، الله يسهل عليكم. انا عندي مشكل، محتاجة لهذه القناة اخواتي وما كرهتش، عندي شوية فلوس في ادسنس ما كرهتش يجوز لي هذا الشهر، ولكن ما وصلتليش لذاك 80 دولار. الله يسهل عليكم. غبت عن حفلات بسبب النت السيء. ميت ما عندك حبيبتي، قصة حزينة. صافي انتيا هادي صافي ما تشعيش بسيط، هادي يومية راضية. عطيت لك مفتاح ما تدخلش. راضية راضية، يا راضية، عطيت لك مفتاح. واسمو صافي انتي تاني قناة واحدة أخرى، راكي في الشرط الأول ولا الثاني؟ غير نهار تتفاعل القناة تاعي نبدا نعاون فيكم. دوكا راني نسحق مساعدة اللي يعاونني نكمل السوايع تاعي، نسحق مشاهدات الحقيقية ولا لا؟ لا هاكويزين الحوايج الصح. هاك نسيت ما قلت لكش، درتي ال groupe هذاك ولا لا؟ لا خمد ال groupe ندني ذاك لنا خاطي. cuisine شكون راهو معايا يا المؤمنين؟ سعيد خيات، سلام اختي، انا نتعاون معاك تشوفي ليا عروس. الله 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 الله، هيا حفلة تاع العرايس. هيا عندي وحدة سمرة، عندي وحدة بيضة، عندي وحدة كحلة، عندي وحدة صفرة. شكون تخير؟ خير واختر. بالتوفيق للجميع. عيط لي اسنا cuisine. انت ما عندك حبيبتي قصة حزينة. cuisine راهي تشوف واسمو في، راهي تشوف الفيديو تاعك، دخلت شافت لك الفيديو وخلات لك التعليق، ومن بعد دخلي عندها، ما تدخليش دوكا channel. يومية راضية، سلام اختي، تعاون معايا بصح لازم نشوف لك عروسة. الله الله على كاش كان واحد اللي يخطب الاخر، دوكا كل واحد يصدم. توفيق للجميع ان شاء الله. هذا تاع الزواج كل واحد يخطب روحه، ولا حبيت الزواج تاع الفايدة تاع les affaires ات، حنا ما نديروش هنا. كاين القنوات اللي يشوفوا العرايس، حنا ما نشوفوش العرايس. انا عندي اخواتي بزاف ما همش مزوجين، بصح ما نخطب حتى واحد. شكرا اختي العزيزة، الله يرحم لك الوالدين. والله لا غرقة مشاكل وما عنديش فلوس، وكريت غير واحد بيت، وكي نطلق راجلي، كي نطلق راجلي واللي ما ثقش بيدخل فيديوهات ديالي. الله يرحم الوالدين، بغيت شي واحد يعاونني، الله يسهل سهل. راضية وحطيت الصح، راضية وحطيت الصح. هذه دوكا ما فهمتش. حبيتي واحد يعاونك في القناة تاعك ولا حاجة واحدة أخرى؟ يومية راضية. يا راضية، أكي في الشرط الأول ولا الثاني ولا الثالث؟ راكي تهضري على المشاكل تاع القناة ولا المشاكل واحدة أخرى؟ فهمينا. شكرا. سعيد خيت، انت ليغ تختاري ليا. الله الله، انت سعيد انت قناة ولا حساب؟ خدمي على قناتك 100. اوكي، لازم الخدمة الخدمة الخدمة. سعيد خيات، انت حساب ولا قناة؟ خصني عين نكمل باش يجيبوا لي ذاك فلوس اللي عندي في ادسنس. 50 60 70 80، صافي 30,000، مخصوصة 30,000. علي أن ثروة جميلة. علي أن بعد حساب ولا قناة؟ جميلة جميلة جميلة. السلام عليكم. راضية. لا أختي، عندي مشكل مع راجلي كي طلق، وعندي مشكل مع إله كريت وبديت من زيرو، وخصني غير شي واحد يعاوني في الدولار. إذا تخلصت من القناة ديالي واحد خلصة. أزود 100 شانل كابيل أرزود. أرزود، بغيتي تقولي أزول ولا أرزود؟ غوري أرزود غوري أو تما. مرحبا يسم كابيل. أوكي، إن شاء الله تكشما غور. مرحبا يسم. زيرا ما نورمالمون كشما دا غورم مي زاد عاود هذا نوع زيارة من هادو. من خلال هذا الحفل ندخل عندكم كاع، ندير لكم كاع الزيارة. جميلة السلام اختي مينا، كيف راكي؟ لاباس عليك؟ علي الناب ها وين على بالي لا حساب ولا انت ما على بالكش، حتى حنا ما على بالناش. ولا دير فيديوهات انا. اوكي. معليش خليك هكذا علي. انا okay خليه، ولا ما على بالكش خليها همالة هكذاك خلاص، ما ديرونجيش روحك بلا ما نعطي لك مفتاح، puisque لا ما على بالكش حتى حنا ما على بالناش. المؤمنين ان شاء الله غير الخير راضية، غير الخير سعيد. ما عندي قناة ولا عندي تعصب تعصب حساب. ايه ماذا معليش. ايه جميلة، منورين كل الحضور، منورين بكم، مرحبا بكم، مع السلامة. حفل بكم بلا بكم ماشي حفل. اهلا مريم، مرحبا بك، السلامة. انا نعطي لك مفتاح. اهلا مريم ديالنا، مرحبا مرحبا، نورتينا. وش راكي لاباس؟ او مفتاح عندك؟ دخلوا دخلوا لبعضكم. مريم دخلي، هاي قناة جديدة تاع تيك الفوقة جميلة تاني. راهي القناة تاع تيك من الفوق، نت فور هذاك، طلعي الفوق تلقيها، دخلي عنده تيك سوفت، حل قناة جديدة. هاي الفوق تعليقات واسمه موسوعة تيب فور تاع تيك سوفت، دخلوا عنده أرجوكن. Just wait, just wait, just wait. سقسي. No music, you're not allowed music. Yeah, stay. Okay. نزيدو شوية 15 دقيقة. مرحبا بكم جميلة، سلام، كيف ديروا ولا لاباس عليكم؟ الحمد لله. One second. لاباس الحمد لله، شكرا، الحمد لله. نزيد نقعد شوية. دخلوا قاع القناة تاع تيك سوفت الجديدة، راهي من فوق. نبفور. OK، كاش ما تزيدو تحكوا شويه. حبيتو نديكم شويه تحوسوا. هم نخرجكم شويه. نبيلة، يومية نبيلة في السعودية، تحياتي أختي la Kabylie، تبارك الله عليك les Kabyles. السلامة، مرحبا بك، نورتيني، أهلا بك. سنة نعطي لك المفتاح. على السلامة، على السلامة، زيارة مقبولة. أعطيكم الصحة على الزيارة تاعك. قناة سلام اختي، بغيت ديال القنوات. واش من القنوات مريم؟ بغيت تاع القنوات، ديال القنوات هذيك قلت لك تاع واسمو تيك سوفت، قناة جديدة دخلي ليها. هاي دخلي عند جميلة ولا جيب لها عندك نبيلة، عطيت لك وقيلا نفتح. دخلوا عند نبيلة، اللي ما عندوش نبيلة يدخل عندها. مريم ميا شانيل، دخلي عند نبيلة. مريم عطيت لها مفتاح normalement. سعيد خيات، ادخل عندهم سعيد. سعيد دخل عندهم كاع، انت حساب دخل عندهم. صحيت صحيت يا سعيد، الله يحفظك اختي مينا. صحيت نبيلة، بك بك، مرحبا بك، مرحبا بك les Kabyles. أزول في اللام ومرحبا يسم à la chaîne les Kabyles à Londres. مينا كاين اللي يقولها لندريس، هي لندر، حاجة مكتوبة بالفرنسي. les Kabyles à Londres مينا. مرحبا بكم كاع، شرفتوني. تحية للجميع، اسم اسم، الله يحفظكم جميعا، اسم اسم. مرحبا خويا سعيد. سعيد وقيل حساب هو اللي يدخل عندكم، بصح الاخرين كاع قنوات دخلوا ليهم. ما تنسوش دخلوا، روحوا التعليق الاولين، كاين قناة جديدة تاع تيك سوفت، دخلوا عندها. موسوعات تيب فور، موسوعات تيب فور تاع تيك سوفت، القناة الجديدة. جميلة قالت لك مرحبا خويا سعيد. سعيد هذا ما نعرفوش. وقيلا اول مرة يدخل عندي. وكاين هادي تاني آلام هادي، وبعد ندخل القناة تاعها ندير لها مشاهدات، ولا برك نسيتها ما على باليش. مرحبا بكم جميعا، نورتوني. شراكم لاباس قاع؟ لاباس عليكم؟ واش راكي نبيلة؟ ديري live اليوم ولا لا؟ شكون رايح يدير live اليوم؟ الله ترحب بك الجنة اختي مينا. ديري انتيا live ولا ايا؟ شكون اللي يدير؟ مازال ما شتش واسمو notification هذيك باش نشوف شكون يحل اليوم. على ما تنسينيش. لا لا ما ننساكش، non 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 ما ننساش. انا عندي retard شويه، كاين اللي دخلوا عندي كي رحت للبلاد كاع واسمو، كاين اللي ما دخلش عندهم، ما كانش النت، ما كانش الانترنت في البلاد et tout. كاين جاب لي ربي كاين الناس اللي ما دخلتش عندهم. و puisque انا كي دخلت باش ندير نقرا التعليقات، رحت للاستوديو يوتيوب قريت من تما التعليقات، ومن بعد ما قدرتش ندخل واسمو القناة تاعهم. وكاين الناس كي يخلوا التعليق يروحوا الفيديوهات القدام هادوك كاع، ومن بعد هادوك صعب باش تروح ليهم، باش لازم تحوس عليهم. يعني الواحد لازم يخلي التعليق في واسمو في الفيديو الاخر، سهل الواحد يدخل عندك، ولا تروح للفيديو الاول كاع القدام هادوك، ومن بعد واسمو انا لازم نشوف كاع التعليقات هادوك. وعلى بالك استوديو يوتيوب تشوف كاع التعليقات، بصح ما تقدرش تدخل القناة. غندير live اليوم. شحال الساعة نبيلة؟ علم ويا غلي مرحبا. علم ويا غلي. ادخلي عندها، هي بنت قالت بنت وقناة تاني جميلة، دخلي عندها. مازال ما شفتش القناة تاعها، بالك دخلت عندها نسيت. عاد كي كنت ندخل في الحفلات غير انا ندخل الناس وننساهم. كيف الجو عندكم نبيلة؟ شحال درجة الحرارة عندكم؟ هاكي في مصر، وقي مصر. بورسعيد. مع الساعة 9 بتوقيت السعودية. ايه توقيت السعودية، انا ما على باليش التوقيت تاعنا شحال déjà، بينا والسعودية وقيلا 7 سوايع. حنا هنا زعما واحد اللي يجي منا للسعودية 7 سوايع. عالم ود غيري مرحبا. ها دوكا تودي مرة، تودي مرة. أهلا جميلة، أهلا ودغيري قالت لك أهلا، أهلا ختيتو، مرحبا بك. عندنا الحرارة كثير بزاف، 6 اي خساري و57 ديال الحرارة، اي بزاف. ملاك قاعدين في الدار، دار دار دار، ما كاش الخرجة. ربي معاكم. مرحبا مليون عالم، عالم أدغير قالت لك مرحبا جميلة، مرحبا مرحبا وعلى السلامة. راكي تعيطي جميلة، واش بيك يا جميلة؟ ما عندكش العشاء؟ كي رايحة طيب انا عندي العشاء، العشاء العشاء انا عندي، ما نعيطش زعما الراحة، ما عنديش الراحة، دايما كاين حاجة نديرها. بديتي نديماري، تحوسي شوية جميل. جميلة، الله يلطف بينا. هذيك هي مع الحرارة هذه، يا ربي يا ربي. نوجدو روحتنا، نحبسو ما نطيبوش، غير سلايط، سلاطة سلاطة، هذا ما كان حاجة خفيف، ما ناكلوش المراقي، ما نطيبوش، وما نديو شوية vacances. السخانة دوك معليش ربحنا حاجة، عندنا العجاج، العجاج وشنو العجاج؟ عجاجا، نحبسو عجاجا. لازم نوجدو شوية خبز تاع الدار نحطوه في فريجيدير باش نجبدو برك من تما وناكلو شلاضة، غير سلايط سلايط سلايط. يعني لا تسالو تسنين مثلا. دمري زينة، ديماري زين. هكا كيما قريتها دمري. هيا انا دمرتها. démarrer، هيا انا démarrer. هاي démarrit جميلة. هاي الغمام هنا، البرد شوية، الحرارة هي 19. قالت لك فين هي وفاء؟ ما على باليش، بالك راحت تشرب قهوة. ما شفيتش شكون قال لي نروح نصلي، كاين واحد فيهم قال لي نروح نصلي. نبيلة قالت لك تحياتي للجميع اسم اسم. مرحبا بكم، راكم في 6 démarrer. كاين la chanson هذيك شكون اللي غناها؟ شعل ايه ايه تفكرتها، تركفت ال démarrer، تركبت ال démarrer في الجايد غبار الجايد ديلاري تنادي على الكار. مرحبا بك آية، استنى نعطي لكم مفتاح، راني برك دوك حبست اما ما نقدرش. هيا démarrer، احوسوا شوية. شكرا، مرحبا بك، مساء الخير. كاش قهيوة، كاش لاتاي؟ انا رايحة نشرب لاتاي دوكا، نشربش قهوة. مرحبا آية من جميلة officiel. جميلة شكرا، عليها أفضل الصلاة والسلام من آية. عفوا حبيبتي آية من جميلة. شتو الغمام في بريطانيا العظمى كما قالوا لك. هاي مرة تصب الشتاء، الريح، منورين مشعشعين. هادي ماشي آية اللي تكتب، بنت آية. لا سلام، مرحبا بك آية مشعشعة. راكي باينة شربتي لاتاي، c'est pour ça راكي مشعشعة. Vacances. شكرا خالتو نبيلة من آية، راكي تضحكي آية، يحفظك ربي يحفظك. امين خالتو نبيلة، الله يحفظك ليا حبيبتي آية. كاين هنا OK. طريق السلامة. هيا شكرا. الجو رائع، مليح الغمام وبارد شوية الحال. غير الريح برك لي واسمو كاين البارح الريح بزاف، هذا ما كان. اليوم مليح مليح الحال. واش نبيل، واش اللي خلاك الجو هذا؟ دوك غير واسمو قالوا لك راهي جاية سخانة توصل 40 دوك اسمو اليامات الجايين. انا نبروفيتيو من البرودة. عندنا الأجواء روعة، وغير هو الهواء، الأجواء روعة عندنا. مليحة مالا، مليحة. جميلة اللي حابة تحوس راهي هنا، حتى عندنا جوا روعة وغير هو الهواء. جميلة وقيلا راهي في مصر، مصر ولا السعودية تاني، نسيت جميل. السعودية قلتي لي والله، السعودية. داو الطوموبيلات، كاين accident هنا، زوج طوموبيلات خلاص داوهم. التليفون غير يدور وحده. على دوك انا في السعودية اختي مينا. هذيك هي صافي. كيف نبيلة. ايوا حبيتو نقفل دوكا، ما نحوس بيكم، نزيد نحوس. نشوف صاحبتي ولا ولات من l'hôpital ولا لا لا. نشوف، نشوف. لاباس عليك جميلة؟ الساعة 6 7، هاي 6 عندنا. نشوف الساعة هذيك اللي قلت لي ديري ال live تاعك. 9 9 في 6. واحد. جميلة لاباس الحمد لله اختي مينا، ربي يحفظك، يعطيك الصحة جميلة. okay، عاود تكسر تليفونك. نحطو هنا. الساعة أنا عندي الساعة 8 على وشك صلاة العشاء. oh yeah، شكون يعطي طاكسي كينا؟ ندور ندور ندور. العشاء صافي. عندكم شتا؟ هيا سكسر طاكسينس يا ربي، بالك تقيمني فاسنين بينا اسمك مدعونا. هاي عندي الساعة 8 العشاء. نريح شوية باش نديماري. لا okay، زوج باقيين 50. okay، bye bye. okay جميلة، okay. هاي القلوبات، صحيت على القلوبات. هاكم بخير قاع؟ لاباس عليكم؟ نريح شوية هنا. صافي مالا جميلة. okay، الله مع السلامة اختي مينا. okay، راكي رايحة؟ okay مالا نخليكم مهمالة. شكرا على الزيارة تاعكم. شكرا آية، شكرا جميلة، شكرا نبيلة. شكرا للجميع. آية channel، آية واسمها channel. ماشي آية channel، آية وحدة ولا كاين وحدة أخرى واسمها؟ okay، يعطيكم الصحة قاع الزيارة تاعكم، ونقولها لكم بالقبلية ثاني مرة في اللون. يعطيكم الصحة قاع. كابو نديرش من غوري. تنمير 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 تمقرنت. شكون هذا اللي دخل؟ فاهي ما أنا إلا بشر، عندي قلب ونظر، وأنت كلك خطر. ما تبقاش تحقق فيا إلا تقول لي حتى كلمة. أنا ضد الحكمة، راضي بالقسمة، وما كتب في الحب علي لعشاق الجمال بصمة ودلال. أين بصمتك؟ كلامك جميل ولكنك لم تكتب لي. شكون هذا الضيف الجديد؟ هذا باين مغربي. التصويرة هذه الصورة، بصح شكون هو؟ دخلت البصمة تاعك. فهمي فهمي فهمي. صعيب باش نفهم هذه. شكرا like، شكرا شكرا، يعطيك الصحة. نعم أنا مغربي. إيه مع الكسوة هذيك تاع اللاعبين مغربي. الروج الروج. يعطيك الصحة على زيارتك والبصمة تاعك. انت حساب ولا قانة؟ انت حساب ام قانة؟ قل لي قل لي قل لي. شكرا جزيلا لك يا أختي، تحياتي لك. فهمي. okay نسي نفهمه مالا، سأحاول أن أفهم. شكرا جزيلا لك يا أختي، تحياتي لك. فهمي فهمي. أنا قناة ولكن الآن متوقف على القناة. okay okay okay. أنا أحاول الآن أن أنزع المفاتيح على ضيوفي الكرام. لأعطيها لكم من الجديد في الزيارة القادمة إن شاء الله. okay من channel. شكرا على الزيارة تاعك كريمة، شكرا على الزيارة تاعك. موسوعة تيب فور اسمه تيك سوفت، قناة جديدة دخلوا عندها. الجديد الجديد. كله جديد. مطبخ ايمن. OK، على الاقل دير واسمو، نحي المفاتيح. شنو؟ الله يوفق يا رب العالمين. اختي فهمي عيلة هادية، شكرا، يعطيك الصحة. سأحاول أن أفهم. ما أنا إلا بشر، عندي قلب ونظر، وأنت كلك خطر. ما تبقاش تحقق فيا إلا لا تقول حتى كلمة. OK، نحن ندخل. آية ما زلت هنا. أني أحاول نحي المفاتيح قبل ما نغلق. نحيت المفتاح، نحيت لك المفتاح، نحيت لهم قاع باش نغلق أنا. شكون أخرى تاني؟ لاباس عليك؟ راكي فرحانة في راكي vacances؟ هيا فرحتي في كي راكي vacances؟ راضية، راضية باش عطاك ربي، راضية. باقي النص. OK، جيب لي ربي نحيتهم قاع. حتى التليفون تاعي خلاص. OK، مالا نخليكم على خير. ثلث مرة في اللون في ثلث مرة سكابوني ديكش من غوري فيك طيب. ان شاء الله زيارة تاعكم مقبولة. هيا بسلامة بابا، يعطيك الطيب. هيا السلام، خليكم بخير وعلى خير، bye.